فوالا كيما شفتوا كاين شي مشكل في انستغرام تبقى تقطع اللايف غنعاود نرجعنا لكم. مرحبا بكم عاوتاني عندنا. نعاودوا نقولوا للناس اللي عاودوا يلتحقوا بنا في اللايف لوفيرتير ديال البارح واليوم بون الويكاند ان شاء الله ندوزو معكم كامل لي لايف باش نشرح لكم المغازان الجديده، نشرح لكم المغازان الجديده فين جات، ومن بعد نعاود نوريكم لادريس اكزاكت ونوريكم الشارع اللي جات فيه. دونك نكملوا لي زارتيكل كما كتشوفوا للناس اللي تيبغيو لي فيرجون كريستال فري كريستال فيهم 6 الوان باردون 3 الوان تيمشيو جوج. فوالا هكا الباكي كتمشي جوج هكا وجوج هكا وجوج هكا نوار غري، وهذا جا ترونسبارون مي لي توب ديال الكريستال ديالهم هادو واعرين زوينين بزاف. لا مارك جوليا بيان سور تيمشيو بار 6. كاينين هاد لي فيغ هادو كريستال باردون اون بورسولان ديال السيرفيس كيداو 279 درهم تما تيمشيو 6. حتى لا كاليتي ديال البورسولان والديزاين كيفاش مخدوم لا فينيسيون. دونك كما كتشوفوا لا فينيسيون ديال البورسولان والديزاين اوريجينال، وهذا البري ديالهم حتى هو ريزونابل 279 درهم بار 6. كاين اللي كيبغي يديرهم الاتاي، كاين اللي كيبغي يديرهم القهوه. هذا غنوريكم السيرفيس ديالو كامل. هو هذا السيرفيس اللي تيكون فيه 49 بياسه 49 بياسه يعني 12 من كل حاجه، 12 ديال الطباس الكبار هو هذا القياس، هذا 12 ديال الطباس المويان هو هذا القياس، هذا تيكونوا 12 ديال هاد الطباس الصغار اللي تيكونوا هكا، 12 من هذا 12 من هذا و12 من الطبس الكبير بيان سور 12 ديال لي بول. شوفوا لا فينيسيون ديال البورسولان، الزواقه كيفاش داير، الديزاين كيفاش داير، جا فيه النوار، جا فيه الغري، جا فيه الدوري فري اور. هذا فيه الفري اور الدوري ديالو اوريجينال توب فيه 49 بياسه. فوالا هذا مسيون باسيون. لا سوبيير ديالهم هي هذه فيها 49 بياسه، 12 من كل حاجه وفيها لا سوبيير. هذا حتى البري ديالو زوين، هذا بروموسيون هذا كيدير 1999 او لي دو 2480 كان كيدير 2480 دابا كيبقى ب 1999. وكاين هاد الدوز ايطاج ديالو اللي كتمشي بور لي غاتو ولا لي شوكولا كدير 259. كاين هاد لي زاسيات ديالو اغاتو تيمشي للطبسيل الكبير هو هذا، وتيمشيو لي زاسيات ديالو 6. فوالا مي باش تعرفوا شوفوا الزواقه كيفاش دايره، شوفوا واعر زوين، شوفوا الالوان اللي فيه. فوالا شوفوا معنا نقربوا لكم حتى فيه النوار وفيه الكري، هو كري بحال الفيغ اورجال، وجا فيه هاد الدوري، هاد الدوري فري اور، جا فيه النوار. شوفوا كيفاش يبان الي توب. الناس اللي تيبغيو النوار نكملوا معكم في النوار. كاينين هاد لي فيغون كريستال جوليا هادو تيمشيو بار 6. هما هكا كيمشيو فيهم نوار بلون. بيان سور هادو كانت عندهم واحد لاكام غير تقادات وان شاء الله تعاود تجي في القارب. هادو كانوا فيهم لي كاغاف وكانوا فيهم حتى الكيسان ديال الاتاي ديالهم وفيهم لي كوب. لا بليبار لي كليون ديالنا غيكونوا خداو منهم حيت لا كاليتي ديالهم واعره في الكريستال. لي فاز اون بروموسيون. هذا كبير باش تعرفوا، نرجع نعرفك شويه باش نشوفوا القياس. هذا الفاز كبير يقدر يجي في ليكون، وهذا جا هو فاز اون ميم طون بحال لاكوب، اما كيجي وحده بعضياتهم اما كيجي واحد في ليكون وهذا يجي سون خطاب باش كيبقى من الديزاين حتى هو فيه الدوري وفيه النوار وفيه الكري، تقريبا نفس اللون اللي كاين في السيرفيس راه كاين في لي فاز. هذا اون بروموسيون باغ اكزومبل هذا الكبير كيبقى غير 480 وهذا لو موين هذا كيبقى ب 330. هادو بروموسيون. هاد دوز ايطاج اللي جات مع الانوكس والرخام اوريجينال في الحقيقه. الرخام تيعطي واحد لو شارم مع الانوكس توب. شوفوا هذه كيفاش جات ليها انوكس مع الرخام بوغ لي شوكولا لي غاتو زوينه. هذه اللي جات مع لاكام جديده ديال الانوكس اللي فيهم هاد الصرادي. الصرادي كتمشي مع هاد لي دو بيل. فوالا هاد الصرادي كيتمشى مع هاد دو بيل كبيره مع هاد لي دو بيل هادو بوغ لي سالاد.
وكاينه هاد الصغيره هادي تقدر تاخذها باش تكمل لونسومبل او ميم طون تقدر دير فيها بزاف د الحاجات. لي فاز اون كريستال هاد الديزاين هذا جا منقوش هكا من الداخل. هاد البورت بوجي نوار هادي شوفوا كيفاش دايره. ويلا لا بالنسبه نعاود معكم بزاف د الحوايج دابا ان شاء الله. نوريكم هادي نوريكم لي فاز ونقول لكم هاد القضيه ديال لا ليفريزون ونقول لكم حتى القضيه ديال لا ليسماري. شوفوا هاد لي فاز كيفاش دايرين جاكم داك الدوري. الوغ بالنسبه لا ليفريزون فوالا هاد لونسومبل كي اللي بغى ياخذوا لي 3 كيجي زوين تيتحط هكا. بون بالنسبه لا ليفريزون كاين عندنا ان سيرفيس اونلاين اللي تيكون كاينين الناس اللي تيسهاو على الباج ديالنا اللي تيكونوا بيان سور مكلفين بلي كوموند بلي ميساج. يعني اي واحد بغى يسول على اي حاجه على لي ديتاي على لا ماتيير على لو بري على لي سولد على نوفي كوليكسيون لا ليس مارياج لي كادو. كاينين الناس ديالنا اللي مكلفين بالباج اللي يقدروا يساعدوكم في اي حاجه في البري في البري في لي ديتاي وياخذوا من عندكم لا كوموند ديالكم ياخذوا من عندكم لادريس ديالكم اكزاكت تتوصلك لا كوموند حتى للدار بيان سور لا ليفريزون غراتوي. وبالنسبه لي كادو اللي ما عندوش الوقت يقدر يخلص باغ الكونت ديالنا اوفيسيال ديال المائده ولا يخلص باغ فيرمون ولا يجي عنده الولد ديالنا يتخلص من عنده ولو كادو يقدر يديروا لي امبالاج كادو من بيان سور من لا سوسيتي من الديبو ولا من المغازان ونصيفطوا حتى للناس اللي غتصيفطوا لهم الكادو. دونك نتخلصوا من عندكم والكادو حنا كنتكلفوا به ونوصلوا حتى للدار. بيان سور الا بغينا نكتبوا حتى ان كارت افيك ان بتي مو ونكتبوا السميه ديالكم وكنوصلوا لكم داكشي حتى للدار. واخا تكون انت في مدينه يقدر يوصل الكادو لمدينه اخرى. الوغ الا كنتي انت في كازا نقدروا نوصلوا لك الكادو حتى للعيون ما عندناش مشكل. هذه من حاجه الناس اللي ترونجي ديال برا بزاف الناس اللي خدمنا معهم هذه القضيه وعجبهم الحال بزاف بيان سيغ وفرحوا والديهم وفرحوا احبابهم. الوغ الناس دابا هادشي اللي وقع ديال كوفيد اللي كما كتعرفوا هاد المشاكل ديال الناس ما قدرتش تجي للمغرب. دونك لا بليبار باش يقدر يفرح والدي ولا شي واحد عزيز عليه دونك الناس كنعطيوهم الكونت ديالنا ديال البنكه تيخلصونا من على برا وتيعزلوا داكشي اللي بغاو كنديروا الامبالاج كادو بيان سور وكنديو لا فامي ديالو حتى للدار كندقوا عليه وتنقول ليه باغ اكزومبل هذا صيفطوا لك ولدك ولا بنتك دونك شي فرح بزاف. دونك داكشي فريمون حنا شوف حنا تنحاولوا نقربوا لي كليون ديالنا كنكونوا بحال لا فامي. دونك ما تنكونوش غير تنحاولوا نبينوا لهم واحد السلعه ونبيعوا لهم وصافي لا بالعكس كنكونوا قراب لي كليون ديالنا بزاف باش نكونوا بحال لا فامي وتنحاولوا نراضيوهم. دونك بزاف الناس اللي تقدموا من عندنا الحمد لله راضيين على الخدمه ديالنا لا في السيرفيس لا في الكومونيكاسيون لا في بلوتو بوسيبل كنحاولوا نكونوا مع الخاطر مع الكليان باش الكليان حنا كنكسبوا ديما ما كنكسبوش كليان غياخذ من عندك ارتيكل ما غيعاودش يرجع عندنا. فوالا الو وبالنسبه لي مغازا عندنا تقريبا في المغرب كامل عندنا 36 مغازا من بعد نحطوا بالانستغرام كاع لي مغازا اللي عندنا في كازا في الرباط في العيون كاع المغرب ان شاء الله. ومازال ان شاء الله اي مدينه غنعاودوا نخربوا الكليان ديالنا ونحلوا فيها. ونخليكم واحد الدويره خفيفه مع الولد يوريكم لي زارتيكل ومن بعد ان شاء الله في لايف لاخر نعاود نشرحوا لكم شي حوايج اخرين اللي ما بانوش.